3 and up. And lift. Now you've listened to my story. Here's the أنا اسمي قمر، مجوزة، عندي 3 بنات، مني dancer ولا بحياتي رقصت. اسمي جورج لافاكي، أنا أصلاً صيدلي وعندي شركة أبحاث، كل شيء أبحاث على الأدوية. آخذ من زمان كورات danse classique، بس بحب الرقص. كنت خايفة أكثر شيء إنه جسمي ما يكون قوي كفاية، ما يكون عندي energy كفاية إني أعمل ال movement، بس تفاجأت بحالي إنه بعدني قادرة. أنا بشغلي كثير في stress، donc حابب شيء disconnection وهيك. كنت متوقع هيك شيء بس طلع أحلى من ما كنت متوقع، يعني الكادر كثير حلو، c'est professionnel. Being بقلب ال nature و يعني between all green trees وهيك، بعتقد هيدي بتعمل فرق كبير. جسمي مرتاح أكثر وحاسة حالي مبسوطة and enjoying myself today.